واش الدراري، اخر مرة وريتكم السيتات free باش تيليشارجي منهم التصاور ديال l'intérieur. وكنت قلت لكم الا بغيتي تصايب intérieur مثلا ديال 40 pages، خصك على الاقل تيليشارجي واحد 80 تصويره. ديما حاول تيليشارجي ال double ديال داك التصاور اللي بغيتي دير في l'intérieur. هكا كتولي ملي كتجي تسيليكسيوني في الاخر كتلقى بلي عندك تصاور qualité مزيانه بزاف، وكتقدر تعزل منهم وكيشيطوا لك شي وحدين اللي نيشان بغيتيهم وصافي. المهم كتعزل احسن التصاور من هادوك. انا هنايا déjà تيليشارجيت تصاور من les sites بثلاثة اللي شرحت لكم، وغادي نوريكم كيفاش ديروا كل تصويره من كل intérieur من كل site، كيفاش تقادوها وكيفاش تصايبوها في فوتوشوب. اول حاجة خصكم كيف ما كتشوفوا غدير dossier بالسميه ديال داك ال niche اللي بغيتي. بحال دابا انا درت super hero cheap baby، غدير ال dossier. من بعد من وسط ال dossier غدير dossier سميتو pages. انا هنا درت كل site درت ليه pages ديالو باش نشرح لكم كل واحد كيفاش نصايبوا ليه l'intérieur ديالو على حسب ال site باش خدمتي انت. راه ميدجورني سهل من هادشي كامل، فهمتي؟ هادشي كامل اللي نديرو هنا نقدر ميدجورني يختصروا لك. وهنايا كما قلت لكم اول حاجة غادي تصايبوا هو تصايبوا ال dossier على حساب داك ال niche اللي غديروا نتوما، وسط منه غديروا dossier تسميوه pages. من بعد يكون عندك déjà تصاور اللي تيليشارجيتي، غتكون حاطهم وسط ال dossier اللي صايبتي هنايا ديال pages، تكون حاط وسط التصاور اللي جبتي نتايا على حساب ال niche اللي قاديتي. المهم انا دابا هنا تيليشارجيت شوية ديال التصاور باش نشرح لكم بهم. okay، من بعد خصك الا كانوا عندك تصاور qualité عيانه، سو الا تيليشارجي تصاور من Pixi ولا من شي site اللي كيخرج qualité شوية ناقصه، خصك لابد upscaler دوك التصاور. okay، بحال دابا هنايا باش نوريكم بلي التصاور عيانين في ال qualité، ها انتم مثلا التصويره الا زدت زوميتها كيبداو يبانو ال pixels بزاف. الا مشيت حطيتها في فوتوشوب وبغيت نقاد شي حاجة يكون لابد، انا ما كنبغيش بحال هكا يبانو ال pixels حتى لهاد الدرجه، خاص شوية تبقى ال qualité مزيان. وداكشي عاوتاني على حساب التصاور، واخا بعض المرات تقدر تكون تيليشارجتيهم من نفس ال website ولكن يخرج لك تصويره qualité مزيانه ويخرج لك تصويره qualité ناقصه، فهمتي؟ so حاول الا كان عندك تصاور زعما مزيانين ما بيهمش ممكن تخدم بهم، كانوا عندك qualité شوية ناقصه، من الاحسن انك كاملين تابسكيليهم ولا تحولهم، ماشي تابسكيليهم وانما تحولهم من fichier PNG ل fichier SVG. هنايا غنشرح لكم جوج ديال ال websites اللي كاينين for free. déjà كنت كنخدم ب Vectorizer داك ال site، ولكن ولا بال price حتى هو، so ما بقيتش كنخدم به، ولقيت جوج ديال ال websites اللي غنشرح لكم دابا. اول واحد اللي هو هذا ال website هذا هو بال subscription، غير هو كيعطيك ثلاثة ديال التصاور تابسكيليهم for free. تقول لي واش ثلاثة ديال التصاور حنا نبقاو كل مرة نابسكيليو ثلاثة ديال التصاور في النهار ولا شنو ندير؟ الحل البسيط هو انك تحل هذا ال site هذا في navigateur privé. ملي تحل في navigateur privé ابسكيلي ثلاثة ديال التصاور. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنا ال qualité شتا qualité مزيانه صراحه، site مزيان. ولا بغيتي تحول به ال SVG راه كيبين qualité مزيانه، شتا كيخرج résultat زوين، شتا كيفاش كانت قبل وكيفاش ولات. المهم كما قلت لكم تحل navigateur privé واش ابسكيلي فيه ثلاثة ديال التصاور، ومن بعد تحيد ديك ال page، عاوتاني دير page، تعاود تحل navigateur privé عاوتاني تدخل لل site وتبقى بحال هكاك حتى تكمل دوك التصاور اللي درتي. ولا غتخدم بهذا ال website هذا حتى هو نفس الحاجه، دير try for free وغتجيب لهنايا ولا تجي هنايا. مثلا هنايا هاد التصويره هي اللي بغينا نابسكيليوها وغنجيو نلوحوها هنا، صافي. هو ديك الساعة تيحول لنا من PNG ل SVG وغادي نتيليشارجيو. كيف ما كتشوفوا هي كتحط هنايا وكتجي هنايا وكدير vectorizer. المهم هاد les metrics اللي هنايا شوفوا تقريبا كنخلي داكشي par défaut، ما كنبدلش بزاف، ما بقيتش كنلعب فيه شوية صراحه، بدلت شي لعيبات. المهم هانتوما شوفوا هنايا ال metrics اللي كاينين هنا، وهاديك تخليها في الاخر SVG وكدير vectorizer. ملي كدير كتعطي واحد شوية الوقت، صافي هو كيحول لك من PNG ل SVG وكدير download ديك الساعة وكتيليشارجيها. المهم هاد ال website هادو راه نخليهم لكم في ال description. so منين غادي تيليشارجي دوك التصاور، اولا كيف ما قلنا غادي تصايب اول حاجة dossier، من بعد تحط فيه ديك 80 تصويره اللي تيليشارجيتي، من بعد تعزل منهم واحد 40 اللي عجبوك ولا اللي جاوك انهم زوينين زعما qualité ديالهم مزيانه، وغادي تحطهم في dossier اخر. okay، سميه مثلا سميه page 2 ولا سميه 40 page ولا سميه اللي بغيتي تسميه. ديك الساعة غادي تمشي لدوك 40 ديال التصاور اللي قديتي اللي بانوا لك مزيانين، وغتمشي ديهم تابسكيليهم الا كانت ال qualité ديالهم عيانه. من ورا ماكش ابسكيليهم ولا من ورا ماكش تحولهم ل SVG، ديك الساعة ادخل فوتوشوب. ادخل فوتوشوب اش كليكي هنا وغدير new. اول حاجة ملي اش كليكي غدير new تخرج لك بحال هكا. هذا هو العبار اللي خصو يكون عندك باش تخدم 8.5 في 11. so شحال من واحد كيغلط وكيمشي كيدير هنايا مثلا 8.5 في 11، وهذا الشيء ماشي اللي خصك دير. داكشي علاش كتلقى كيرجع لكم بزاف l'intérieur، كيقولوا لكم راه خصك تزيد شي 0.1 0.2 على حساب في التصاور. هو داك الشيء كامل جايك من انك ما درتيش هاد العبار هذا. so دير هاد العبار هذا ودير هنا 300 في ال resolution اللي هو كتعطيك 300 pixels per inch. وكدير هنا save، كدير بحال هكا وكتكتب save على اساس انه يبقى عندك تما template. كتب مثلا KDP ولا كتب اي حاجة بغيتي. ملي غدير save preset راه غتولي عندك هنايا. انا déjà مسيفيها هي وصافي، عاود سيفيتها. كدير create. so ملي كدير create كتكون عندك ال page بحال هكا، وهنايا كتجيب دوك التصاور انت اللي بغيتي تخدم. مثلا لقيتي دابا هادي 40 ديال التصاور اللي بغيتي انت تخدمها، كتجي مثلا تهز التصويره هادي بحال هكا وتحطها هنايا اللي هي التصويره الاولى. باش تحطها غتجيك بحال هكا. كيف ما شفتوا هنا التصويره صغيرة هي اصلا جات الوسط، so نكبروها بحال هكا ولا حسب عاوتاني التصويره اللي جاتك نتايا. double click، صافي ها هي هنا. الا شفتوا ال quality ديالها ما بيهاش، ولكن من الاحسن انكم الا تيليشارجيو التصاور من Pixi حاولوا تحولوهم ل SVG، ولا اي site اخر فيه quality شوية ناقص حاولوا تحولوهم SVG باش تجيكم qualité مزيانه. ولا انت اصلا بغيتي واخا تكون تيليشارجي من ليوناردو ولا من Midjourney وبغيتي qualité مزيانه وما تلقاش مشكل من بعد، حاول تحول SVG. من الاحسن انك تحول SVG، ومن بعد راه نعطيكم automation باش انكم تقدروا تحولوا داكشي SVG وبلا ما تبقاو نتوما بيديكم ديروا داكشي، تهزوا التصويره وتحطوها وتسناو تيليشارجيو. صايب لكم واحد ال automation باش تحولوا داكشي كله وتخلوا ال PC يحول داكشي وتمشيو نتوما تقدروا شي غرض بين ما هو يقاد داكشي. so هنا اول حاجة كيف ما قلنا كدير هي باش كبر التصويره بحال هكا وكتحطها هنا. ثاني حاجة كدير كيف ما كنت شرحت لكم في الفيديو شحال هادي، غدير levels، غتزيدها، غتنقص هنا واحد شوية وتزيد هنايا بحال هكا. باش نوريكم التاثير ديال هاد اللعيبة اللي درت، هذه هي ال quality. هذا الشيء كل ما زيدت هذا لهاد الجهة هادي داك ال outline كيزيد يكبر، شتيه؟ وكل ما نقصتو كل ما كيزيد يصغر، وكل ما كتولي بحال قلتي كيولي داكشي sharp اكثر. okay، so انا كنفضل من الاحسن انه نديرو بحال هكا، قرب بحال هكا، وهذا نهبطو من هنايا حيت هاد اللون هذا هو ال gris داك، ماشي gris وانما ماشي بيض، هو ما بين الابيض وال gris. so انا داك اللون ما بغيتوش، بغيت كلشي يكون عندي بيض وبغيت الخطوط كحلين. وهاد ال shape هادي كتكون على حسب التصويره، كل تصويره وكيفاش تصور. هادشي هذا درتو انا على حسب هاد التصويره هادي. ما يمكن لكم تخدموا بهاد الشيء هذا في كاع التصاور، تخدموها بحال هكا. مثلا هادي خدموا بها في كاع التصاور، غتكوبي هادو غتحطهم، تكتب هاد الارقام تما وغتورك entrée وصافي، راه غادي يولي عندك داك العبار بحال هكا. so هاد ال layer هادي غتجي بحال هكا. دابا باش نشوفوا الفرق بين هادي اللي زدت انا وبين قبل، ها قبل كيفاش كانت كتبان لكم بحال مضبه شوية شوية blurry، وها منين زدتها كيفاش ولا. شتيها بحال زدت في ال quality ديالها، ولكن انا ما زدتش في ال quality ديالها، غير حاولت نردها sharp شويه. من الاحسن دير هادي وصافي وكدير save. ملي كدير save راه غتجي هنايا وغدير save as، ونمشيو هنايا وندير واحد ال dossier اخر نسميوه result. okay، هاد ال dossier هذا هو اللي نحطو فيه دوك التصاور من بعد ما قديناهم بحال هكا. هاد التصويره هي التصويره رقم 1 وغنديروها PNG، هادشي اللي كاين، وغنديرو ليها save داك ال dossier ديال result. هنا الا خليتي هاد الاولى غيسيفي لك ال file بالزربه، ولكن غيكون في ال file ديالو يكون كبير، ال size ديالو غيكون كبير. بس من الاحسن هي دير medium، هي دير سمول وخليه يتسيف slow. so انا كندير medium باش ما نبقاش نتسنى بزاف. هادشي اللي وريتكم دابا غتطبقوا على دوك التصاور الاخرين كاملين. انا ملي كنجي نعزل التصاور كنشوف كنحل بحال هكا التصاور وكنبقى نكحز، كنقول مثلا هادي مزيانه كنهزها كنحطها في واحد ال dossier اخر، فهمتي؟ كنشوف هادي مزيانه كنهزها كنحطها، وكنعزل دوك 40 اللي بغيت من دوك 80. ملي كنلقى شي تصويره فيها شي مشكل، نعتبر ان مثلا هاد التصويره هادي فيها هاد المشكل هذا، okay انا ما بغيتش هاد التصويره هادي، انا نزل نوريكم كيفاش تحيدوا بحال هاد المشاكل هادو. هاد التصويره هادي هي نديرو لها نفس الحاجه، نكبروها، نعتبر انا بغيت نحيد هاد البلاصة هادي. الا بغيت نحيد هادي so كاين بزاف ديال الطرق، mais انا نخدم بواحد الطريقة هي هنا راه ما خصهاش تكون هاي. المهم غالبا نتوما غتلقاوها في هاد البلاصه، تلقى تهولدي هنايا وغادي تخرج لك، mais الا خرجت لك تلقاها هنايا. راه داوي ال shape ديال هاد ال tool هادي هاي، وغادي تسيليكسيوني بحال هكا، وتسيليكسيوني بحال هكا، وتسيليكسيوني بحال هكا. بما ان هذا smart object so ما غاديش يخليني انه ما يخلينيش نرسم فوقها ولا نمسح فوقها. مثلا نعتبر انا بغيت ندير بحال هكا نمسح، ما يخلينيش شي، يقول لي دير okay. ملي غندير okay ما غتبقاش smart object، غتولي تصويره عادية ويمكن لك تمسح منها الا بغيتي. نحاول نحيد هاد ال hardness في ال size شوية صافي بحال هكا، ونحيد هادشي اللي بغيت نحيدو وصافي. كنكون انا حيدت داك الطرف اللي بغيت انا نحيدو. كاين بزاف ديال الطرق باش تحيد شي حاجه، انا نشرح لكم مثال بحاجة اخرى. شوفوا شي تصويره اخرى مثلا فيها شي plan، نشوفوا مثلا نبغي نحيد هاد اللوغو هذا اللي هنايا. okay نهزوه نجيبوه هنايا، نكبروه شوية ونجيبوه في ال centre ونهبطو هنايا. الا بغيت نحيد هادو نفس الحاجة غندير، يا اما غنخدم بهاديك يا اما غادي نخدم غير ب tool بحال هكا، غير نحيد بحال هكا. مثلا هادي غنحيدها بحال هكا صافي، ونحيد هادشي هذا شا هو نفس الحاجة، وهذا شا هو نفس الحاجة وصافي. غنكون خويت داك اللوغو صافي، ولا عندنا اللوغو خاوي من الوسط بحال هكا تكون حيدتيه. وهكا في حالة اي مشكل كان عندك ديري نفس الحاجة بحال هكا وغتحيد داك ال plan. باش انا بغيت تحيد هاد اللعيبات هادو اللي تحت من العين دير ليهم نفس الحاجة وصافي. so هذا بالنسبة للتصاور ديال Pixi، غتبقى بحال هكا اللي عاديين ما فيهمش مشكل، غادي تابسكيليهم وتجيبهم تما وتحطو. ملي كتقاد راه كتسيفيها في داك ال dossier ديال result، دير ليها save control shift S وكدير لها PNG بحال هكا، وديرها واحد هادي جوج. وكتبقى بحال هكا بحال هكا بحال هكا، كتكملهم كاملين دوك 40 تصويره ولا 50 تصويره ولا. هنا كاين واحد ال automation، ماشي هو باش نخلي الفيديو قصير شوية ما غاديش نشرح لكم ال automation دابا، خليوه حتى شي فيديو اخر باش يدير لكم هاد الخدمة كاملة، يقدر يديرها لكم بوحدو فوتوشوب. هادي بالنسبة لك قلت لكم التصاور ديال بيكسل. بالنسبة للتصاور ديال ليوناردو راه اصلا déjà هما كيكونوا قراب تقريبا لذاك العبار. نوريكم مثلا في هادي لي best شتيها، ملي كتحطها ما كتحتاجش انك ت upscaler حيت كتكون هي قريبه لذاك العبار شتيها. ولكن هادشي الا télécharger التصويره من ليوناردو بهاد ال résolution هذا، بهاد ال résolution 768 على 1024 هو اللي غيعطيك هاد ال result بحال هكا. ملي غيعطيك هاد ال result بحال هكا راه انت ديك الساعة بحال دابا انا بان لي بحال كاين واحد اللون قريب شوية للزرق، so غادي نزيد نزيد هاد black and white فوق من هذا غير باش يحيد لي داك الا كان شي زرق ولا شي لون اخر يحيدو. من بعد راه نفس الحاجة باش upscaler بحال هكا، وغادي تشوف هنايا هاد اللعيبة هادي هي اللي عاطيه هاد اللون هذا اللي كاين هنا. الا مشيت تزت بحال هكا دزت عليها هاي بدات كتحيد، بدا كيتحيد داك ال shadow. رجع بحال هكا داك ال shadow غيرجع يبان. داكشي علاش قلت لكم هاد ال graphe اللي كيعطيونا هنا على حساب التصويره كيفاش دايرة، كل ما رجعتي بحال هكا كل ما حيدتي الالوان اللي gris قريبين شوية للابيض، كل ما زدتي هنا كل ما زدتي الالوان اللي كحلين. المهم ترجع على حساب التصويره من نتايا راه عينك ميزانك وشوف، يا ما تبقاش تعقد راسك في داكشي بزاف حيت ما مهمش بزاف صراحة. نرجعوا للعيبة اللي بغينا حنا، بغينا بحال هكا باش يكون داك الخط sharp باش تبان بحال ال quality ديالو زايدة. وهنا عندنا هذا المشكل كيف ما كتشوف، المشكل ديال سوبرمان بغاو يديروها mais دارت شوية، جات شوية عيان. نجيو لنفس هذيك ال tool، هاد ال tool هادي ون sélectionner باش نقطع نحيد هاد التخربيق في الاول، من بعد غنعاود عليه بال pen tool وصافي. ونجي هنايا نكبر هادي، sorry sorry sorry، هنايا ال layer ديال التصويره اللي خصك تكون خدام عليها، نجي بحال هكا نحيد داكشي صافي. دابا تبقى ليا بحال هكا ال layer. هاد المشاكل اللي هنايا غنحاول نقادهم بحال هكا، يعني الا كان شي مشكل عاوتاني نقادو بحال هكا. يعني كنحاول ما امكن انه التصاور يكون فيهم بحال هكا مشاكل بزاف كنحاول نبعد منهم وما ن télécharger همش، كنحاول ما نخدمش بهم، فهمتي. الا كنت télécharger مثلا 80 تصويره وجاتني شي تصويره فيها شي مشكل كبير هادي مشكل بسيط، mais الا كان شي مشكل اخر ما غاديش نخدم بالتصوير. وهنايا الجهة اللي كحلة هي راه نقدر نبدل هذا نديرو كحل ونزيدو نصغرو هذا شوية صافي نلصقوه بحال هكا. المهم باش تصلح داكشي وصافي، ما كيهمش انك دير داكشي perfect، mais المهم التصويره خصها تكون كتلون وما يكونوش فيها مشاكل. وبحال هكا نكونوا قادين التصويره ديالنا، جات مزيانه واش هي دير لها نفس الحاجة PNG، وهذه تكون هي التصويره ديالنا رقم 3. واش بقى اعاده التصاور الاخرين كاملين اللي مزيانين غات upscaler هم وغدير ليهم save، اللي ماشي اللي غات upscaler هم وتزيد ليهم levels. بحال دابا levels كتصايبو مرة واحدة من بعد كتبقى تبدل التصوير، كتبقى تحيد هادي وتجيب الاخرى، تحيد هادي وتجيب الاخرى، وكتبقى ت éditer شوية الا كانت التصويره فيها شوية ديال ال grayscale كان فيها شوية ديال. وهنايا نوريكم شي تصاور اخرين، مثلا هادي فيها واحد ال problème ديال انه خصو يكمل لي هذاك هاد اللعيبة هادي، هاد اللعيبة كتبان ناقصه هنايا. يمكن لي نكملها كيف ما وريتكم عاد دابا بال pen tool العادية نرسمها، ولكن من الاحسن الا كانت شي حاجة بحال هكا كتبان perfect حاولوا تكملوها عشان غنجي ون sélectionner هنا مثلا، وغادي ن sélectionner هنا وغن sélectionner عاوتاني هنا، وغادي ندير ليها بحال هكا، وغادي غندير ليها stroke path. هنا غيقولوا لي شنو نختار؟ ال brush هي اللي déjà فيها العبار، وندير بحال هكا كيف ما كتلاحظوا صافي. ودابا غندير delete path وهي كملات. ما كتبانش perfect، ولكن راه كيف ما كتشوفوا انا دابا م zoomer بزاف، ولكن راه الناس ملي كيشريو التصوير كيشريو الرسمة راه ما كتكونش م zoomée بحال هكا، هذاك كتكون ورقة، بنادم ما غيديهاش في هاد البلاصة اللي هنايا حيت ماشي شي مشكل اللي كبير، فهمتي. اما كان شي مشكل وكنت التصويره باغيها و vrai كانت جاتني زوينة وجاتني على حساب داك ال thème وكنت باغيها كن fixer ها بحال هكا، اما كن fixer ها بهاد ال tool هادي هي ال pen tool ولا ال brush، يمكن ليا نقاد بها ونزيد بها شي حاجة. نتمنى تكونوا فهمتوا دابايا هكا غتقادوا ال intérieur ديالكم كامل، soit télécharger تصاور من ليوناردو soit من بيكسي، اش قدهم بهاد الطريقة هذه. بالنسبة للتصاور اللي غ télécharger هم من ال website الاخر اللي هو ColourPop، هاد ال website اللي وريتكم الاخر هذا ك télécharger منه التصاور PDF كما شفتوا. انا هذا هو باش قررت انه نخدم داكشي علاش عندي انا تصاور كثار، عندي شي 100 تصويره تقريبا، هذا هو اللي غادي نخدم به انايا. وتا هو نشرح لكم تا هو الا مشيتو télécharger تو منه التصاور هو معقد شوية، mais télécharger تو منه التصاور غيعطيكم التصويره بحال هكا، شتيها كيكون فيها هنا واحد الكتابة الفوق وهنا واحد الكتابة هنا. انت ملي ك télécharger التصويره غت zoomer بحال هكا الرسمة وتجيبها بحال هكا وصافي، ها هي عندك التصويره. كانت عندك التصويره وكانت عندنا ديك الكتابة بانت لك انها لاصقه هنا ولا شي حاجة، راه غادي غت sélectionner بحال هكا وتمسح داكشي اللي زايد. وهادي هي نفس الحاجة عاوتاني، cliquer هنا وحاولت حاول تصيب على حساب ال quality ديال التصويره، ما تحاولش عاوتاني تعقدها بزاف. شي غادي نحاول نرجعها شوية باش ما نخليهاش، الا خليتها بحال هكا كتبان بيكسل شويه، كتبدا بيكسل. نرجعها بحال هكا باش تخليها سموث شويه، ونفس الحاجة حتى هنايا نرجع هادي سموث وصافي. هذا هو العبار باش نخدم انا بالنسبة لهاد التصاور هادو. هادي بالنسبة لهاد التصاور تا هما نفس الحاجه، تعاود شني بحال هكا contrôle shift S وهادي سيفيها PNG، وهادي هي التصويره ديالنا رقم 4 مثلا. وغتبقى تعاود هاد العمليه، تعاودها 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 حتى تكمل دوك 40 تصويره اللي بغيتي نتا ولا دوك 50 تصويره. so هذا ما كان بالنسبة كيفاش تصايب l'intérieur. باش ما يجيش ليجي الفيديو طويل، هادشي اللي كاين بالنسبة لل website الثلاثة اللي شرحت لكم. بالنسبة ل Midjourney راه الامر ديالو ساهل، حتى هو نقدر نشرحو في شي فيديو اخر ولكن ماشي دابا. صافي كتسيفيهم وكتحطهم في dossier هنايا، وهو ال dossier ديال ال résultat يكون عندك فيه التصاور بحال هكا مجموعين. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نكملو، اللي هو يكون هو الفيديو الثالث على l'intérieur. هو الفيديو اللي غنوريكم فيه كيفاش تصايبوا ال page الاولى، كيفاش تصايبوا ال page الثانية، وال page ديال ال color test، وشي page ديال thank you، ديروا thank you page، وكيفاش تقادوهم في intérieur واحد بال programme ديال Foxit PDF. so هادشي اللي كان الدراري الفيديو ديال اليوم، ان شاء الله تستافدوا منه، ونكملوا ان شاء الله في الفيديو الجاي. يلا ان شاء الله.